السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بيكم في فيديو جديد. معاكم قناة رسمتها لك، ويلا نبدأ على بركة الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
وفي الختام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. متنسوش تشاركوا الفيديو عشان تعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.